ليفخر كل عربي وكل مسلم يشاهد صورة هؤلاء وهم يعدون أنفسهم ليوم زلزلة حصون العدو. افخروا هذه الكلمات التي نحفظها جيدا بصوت شهيد ارتقى إلى الله تعالى. ها نحن نعد العدة ولتلحق بنا جيوش عربية وإسلامية من إندونيسيا وماليزيا وتركيا ومصر وكل دولة هي ستقبل إلى القدس محررة، فهذه الأرض لا تقبل إلا الجيوش العربية محررة وليس إلا محررة. رسالتنا إلى العدو الصهيوني في كل مكان وفي كل زمان: لن تنالوا العيش الهنيء في وطننا الحبيب، فنحن أبناء الفتوة سنواجهكم عند كل تل وعند كل واد وعند كل طريق، فليس لكم هنا إلا القتل، ليس لكم هنا إلا القتل أو الرحيل. ونحن نخرج اليوم 13,000 من شباب الفتوة، فيا شباب الفتوة اثبتوا على الطريق، واصلوا ما بدأتموه في المخيمات من عمل، احفظوا ما تعلمتموه وطبقوه في الميدان عند لقاء العدو. هدم القوافل عزة وفخار، هات الرجال الزاحفين إلى الحمى، إن القيود مذلة وشنار لا خير فيه. هؤلاء الفتية الذين اصطفوا في ملعب اليرموك إنما هو تواصل للأجيال، وهذا الجيل إن شاء الله تعالى سينتصر على إسرائيل. ذلك أن بلاد الشام وفلسطين هي التي قضت على كل الذين غزوا هذه البلاد العربية الإسلامية، فمعركة اليرموك حطمت الرومان، ومعركة عين جالوت حطمت التتار، ومعركة حطين حطمت الصليبيين. وأنتم أيها الجيل القادم الصاعد المربى في حضن الدعوة، المربى في حضن القسام، المربى في حضن الفصائل المجاهدة، استعدوا لحطين الثانية فهي على أيديكم. فهنيئا لكم النصر القادم، هنيئا لكم القضاء على إسرائيل. وكما قلنا بالأمس لم يبقى لهم إلا 8 سنوات، 8 سنوات أيها الإخوة الكرام. ولذلك لا يوجد عندكم يا أبنائنا يا إخواننا الوقت في التدرب. تعلموا، تدربوا، تفننوا، اخترعوا بفضل الله، فالمعركة معركتكم، والجهاد جهادكم، وفلسطين أرضكم، والإسلام دينكم، والله ربكم، والرسول قدوتكم، والقرآن دستوركم، فأنتم غرس الله، فأنتم غرس الله. لذلك ستحصدون أعداء الله في المعركة القادمة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتخذ منكم شهداء، أن يتخذ منكم قادة، ليس فقط على مستوى فلسطين وإنما على مستوى الكرة الأرضية، حتى تسيحوا في الأرض دعوة وجهادا، حتى تدين كل الدنيا لله سبحانه وتعالى. غايتنا، غايتنا، قدوتنا، قدوتنا، دستورنا، دستورنا، سبيلنا، سبيلنا. اسمعوها لأعداء الله: سبيلنا، سبيلنا الجهاد. اسمع أمانينا، الموت في سبيل الله. اسمع أمانينا، الموت في سبيل الله. الرقود، المناطق الوحشية، نفذ. سلعين انهض. نتابع، لا ترمش عيونهم حتى من أصوات هذه الانفجارات، يهيئون بذلك لمعركة تكون النيران فيها كثيفة ويعلوها الدخان في مواجهة مع العدو، في حرب برية نقتحم فيها حصون العدو
ونتجاوز فيها الخط الزائل لنكون في قلب العدو في أرضنا المحتلة. هذا يوم قريب بإذن الله تعالى. أعظم احتفال بذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أن نسير على خطاه في تربية الجيل تربية جهادية، أن نسير على خطاه في تربية الجيل أنه يحب الموت في سبيل الله كما يحب أعداؤنا الحياة. هذا هو الجيل الذي يتأهل للتحرير وللنصر وللعودة وللاستقلال. يا ويلكم يا ويلكم يا بني صهيون من هذا الجيل الذي لا يعرف الضعف طريقا إلى قلبه. جيل الحجارة وجيل الصاروخ وجيل الأنفاق وجيل العمليات الاستشهادية. واليوم نحن نخرج هذه الآلاف في هذا اليوم هو ذكرى استشهاد الاستشهادية الفدائية ريم الرياشي، هذه المرأة التي خرجت من بيتها وطلقت كل أصناف الحياة الخاصة بالمرأة لكي تقاتل هذا المحتل ولكي تجاهد في سبيل الله. وأنا من هنا أدعو إخواني، أدعو الأخ وزير التربية والتعليم ووزير الداخلية وكتائب القسام والأمن الوطني، أدعو أن يفتحوا دورات بالفتوة للفتيات أيضا. نعم، شباب وشابات، فتيان وفتيات على طريق الحرية وعلى طريق العودة والاستقلال.